السلام عليكم صاحبي، تصويره تاع passeport live تاعي، تصويره تاع passeport يا حبيبي. ريقل، قعد تما كيما راك وتبعني هنايا، شوف معايا هنايا، ريقل، ماشي problème صاحبي. راك تزير لي في وجهك صاحبي. رخف روحك، رخف روحك، اطلق روحك شويه. هذه تصويره تاع passeport ماشي تاع فيسبوك ولا بيت طلقها ولا normal صاحبي. ما فهمتش كي بانت لك، والله ما فهمت. هيا روح، والله ما نصورك كاع. اودي والله لا دروك واحد هبلني. روح روح، ستيكي روحك صاحبي، شوف روحك وفي غرضك. هيا روح نبداو صاحبي. منا شوف وين راك داير، ما فهمتش انا. اودي اسمح لي صاحبي، والله لا والفت نرسل les flammes هكا، والله غير اسمح لي. خسرتو كاع صاحبي، والله هبلتو، ما فهمت لا انا مانيش normal ولا، والله ما فهمت. C'est bon انيسه، يا روحي سقمي روح. واه خويا صايب، بصح اش كدير؟ لا انا صورني في تليفوني هاك وما تبدلش الفيلتر كيما راه بالصور، يا روح. اودي اختي نعلي الشيطان، تباني مخدومة بالشيبس هنايا. صورك بالكاميرا كي هادي، هادو تصاور بيدفعيهم مع كواطو كاع. اختي نعلي الشيطان صاحبي. ال live تاعي قبل ما تصورني حلف لي باللي ترسلهم لي اليوم، تقعدش تشيط فيا وكاع. انا لك تحلف فيا صاحبي، انا راني خدام، غادي نخرج لك تصاويرك ونخلص والله يسهل عليك. اودي غير اسمح لي خويا، والله لا صاحبي عنده ايفون راه ضاعرني، ما يجي يرسل لي تصاويري بالعام. حسيتك هو على بالك صايد عرني والله. روح الله يسهل.